السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. اللحم الني في المنام ما بيدلش على مال حرام إلا إذا تم أكله أو كان فاسد أو كان مصحوب بمشاعر خوف وقلق واشمئزاز أو كان معاه دم. أما لو الرائي أكل اللحم النيء في المنام وهو مستمتع، فدي رؤية تحذيرية قوية، لأنها بتدل على غيبة، مال حرام، أو فعل خاطئ. والأخطر إن الرائي متقبل الغلط ومش معترف بالذنب. رؤية أكل لحم ني مفروم في المنام بيدل على مال حرام من مصادر متفرقة أو مصادر متعددة وغيبة متكررة، والاستمتاع بيه هو أخطر علامة. أحيانا رؤية تقطيع اللحم الني في المنام بترمز إلى قطع صلة رحم أو مشاكل، وده في الحالات دي لو كان التقطيع في المنام بغضب أو بعنف فبتدل على خصومة شديدة، قطع صلة رحم، كلام جارح، وأحيانا فضيحة عائلية. لو كان تقطيع اللحم النيء في المنام مصحوب بدم كتير أو فوضى، فالرؤية بترمز إلى مشاكل عائلية متصاعدة أو نزاعات عن المال أو الميراث. لو كان اللحم في المنام لحم إنسان حتى لو كان غير صريح، فبيدل على غيبة أو نميمة أو أذى بالكلام، وده تفسير قديم وثابت. لو كان التقطيع في بيت الأهل فبيرمز إلى خلافات في الأسرة نفسها. اللحم النيء في المنام ما بيدلش على الحسد إلا إذا كان فاسد، ريحته كريهة، لونه أحمر داكن أو مائل للسواد، كان موجود في مكان غريب مع شعور بالخوف والقلق. رؤية اللحم النيء في المنام بلا دم بيرمز إلى مشكلة بلا أذى، أزمة نفسية، ضغط داخلي، أو تعب ذهني غير ظاهر للناس. لو كان اللحم النيء في المنام مغلف كويس ونضيف، فالرؤية بترمز إلى مال محفوظ أو رزق لكن لسه متأجل. كمان ممكن تدل على سر أو خبر مفرح غير معلن. أما لو كان التغليف في المنام مقطوع أو مفتوح، فالرؤية بتدل على مشكلة مؤجلة هتظهر فجأة، أو سر مكشوف وكلام مكبوت هيطلع. لو كان في دم باين من التغليف، فالرؤية بترمز إلى أذى نفسي، غيبة أو حسد، أو تعب نفسي سببه ناس قريبة. أحيانا رؤية اللحم النيء في المنام بتدل على الغيبة والنميمة، وده في الحالات دي لو انت شفت في المنام انك بتاكل لحم ني مع شعور بالاشمئزاز او القرف. رؤية أكل اللحم النيء في المنام مع دم كتير، فالرؤية غالبا بتدل إلى غيبة وكلام جارح عن قصد، والرائي هيكون على وشك نشر شيء مؤذي.